كل الهلا بيكم والله محييكم بمطعم عمر الجحيش. نرحب بيكم، حيا الله متابعينا الاعزاء، حيا الله عوائلنا الكريمة الطيبة. اليوم اجيناكم ببراندات عالميه، براندات مميزة. هذا طبعا هذه هدايا مميزه، احسن مما تاخذ لك ايفون او احسن ما تاخذ سيارة هديه. هذا فول الفول، هذا هديه لوحة فنيه. هذا brand سعدي الكويتي، brand سعدي الكويتي، براندات كلش حلوة وجميله. هذه وين؟ هذه موجودة بالصويره يم اسواق حج عامر الخفاجي. هذه البراندات روعه، brand سعدي الكويتي بثلاث نوعيات، النوعية الاولى والثانية والثالثه، ثلاث عطور مميزة. هذا ال brand مال سعدي الكويتي، هذا من تخلي من عنده كم بخه هذا تروح بعالم ثاني، تروح بعالم ثاني وترجع 20 سنة لورا. شباب، صلوات على محمد. شوف شوف شوف، ويلي، مو عطر ضيم، مو عطر خالو. هذه خلي من عنده زايد. هذا اكثر شيء، هذا الحلو بين هذا. صلوات على محمد. هذا brand سعدي الكويتي، هذا فول الفول يابا. كل الهلا. والنوب شلون براندات وشلون الوان، وهاي تجي بهاي الباكجات بعض، تاخذ لك هديه على هذا ال package الرائع. هذا كله ال brand مال سعد الكويتي، البراندات كلش حلوة تجي بهذا ال package الجميل. هذا كله موجود تلقونه يم اسواق حج عامر الخفاجي، يم اسواق حج عامر الخفاجي. هذه البراندات كلش حلوة وتجي بهذه الباكجات الجميلة وعلى هاي الالوان. شوف هذا الوان الباكجات، تريد اللون هذا، تريد هذا اللون، الوان مميزة وحلوه تجي بهاي الباكجات الصغار. كل الهلا بيكم والله محييكم بمطعم عمر الجحيشي، رحب بيكم.